عافية بنات، المسلسل التركي مالتي نزل على الانستغرام، شلون هسه احمله؟ فدوة من تعرف تطبيق احمل الفيديوهات. فدوة اني هم اكو هواي فيديوهات مضحكة على الفيس ما اعرف انزلهن، من تعرف تنزل. كلش سهلة ويا تطبيق سناب تيوب، لأن تطبيق سناب تيوب تطبيق يساعدكم على تحميل الفيديوهات من أكثر من 30 موقع، من اليوتيوب، الفيسبوك، الانستغرام، التيك توك، الساوند كلاود، واتساب ويوتيوب وغيرها من المواقع الشهيرة. كل هذا مجانا وبسرعة. لا تخافون من تطبيق سناب تيوب لأن تطبيق آمن جدا في الدول العربية. الحلو بتطبيق سناب تيوب يقدرون تحملون الفيديوهات بجودات مختلفة، فهو يدعم جودة ال full HD إلى ال 2K وبصيغة ال MP4. بالإضافة تقدرون تحملون موسيقى بصيغة ال MP3. يتجاوز عدد مستخدمي تطبيق السناب تيوب 100 مليون حول العالم. بمناسبة عيد الفطر السعيد، سناب تيوب تهنئكم بهذه المناسبة وتدعوكم لصنع بطاقات تهنئة إلكترونية خاصة بعيد الفطر. كل ما عليكم تنزلون تطبيق سناب تيوب وتكتبون اسمكم بالبطاقة وتشاركوها مع أصدقائكم. كل ما شاركتوا البطاقة أكثر مع أصدقائكم كلما زادت فرصتكم لربح جوائز قيمة، منها جهاز موبايل سامسونج S9. يلا حبايبي، الكل يحمل تطبيق سناب تيوب ويشارك بالمسابقة. رابط تحميل سناب تيوب راح تلقوه بالوصف. أحبكم أني، يلا bye bye. اشترك بقناتي يوميات حنفوشة من خلال الضغط على رمز الاشتراك وتفعيل بس اني حظي، شوف البنات شي يسوون، وين يرحن وين يجن، هنيالهن. من هنا عيد يرحن يشترن ملابس العيد، هي المخطوبة تروح ويا خطيبها والمتزوجة ويا رجلها، بس اني محرومة من كل شي، لا من مدرسة فالحة لا من رجال يجي يخطبني. ما ادري حظي وين نايم. الالفينات كلهن تزوجن، 2005، 2006، بس اني باقية. اوف يا ربي، شلون بي؟ لا من صديقة لا من وحدة. تاليتها وهي عجمد الليلي: ولج قومي قومي كنسي مسح البيت، من هنا عيد يجينا خطار شي يقول علينا؟ الوسخ كاتلنا، 24 ساعة قاعدة ومتمكيجة بالبيت، قاعدة ومتمكيجة. المن الحظ المصخم؟ لا من رجل لا من أحد يخطبك من ورا سوالفك. يلا قومي قومي يلا. اهو اني ما اخلص من عندك يا ماما، ما اخلص من سوالفك. تعالي كنسي وتعالي مسحي، تعرفين بي اني ما احب هالسوالف، لا تظلين هيجي. وبعدين انتي يعني فقرتيني، جبستيني من ورا سوالفك، لا رجال يجي لا احد يتقدم لي. اوي ضوجي، شو اسوي يا ربي؟ اوي خلي اخابر حنفوشة، بلكت تطلع منا منا نروح نشتري ملابس مال عيد. صخمنا، لا متى انا بس ابقى قاعدة البيت؟ بلكت يشوفني احد يخطبني. ها الو يا المقموعة، وينك؟ ليش تسألين؟ لا تخابرين، صخام صخامك ان شاء الله. شبيك ما تقولي لي؟ صخام صخامك انت يكون ان شاء الله، فوق ما حظك مصخم. غير اواخر رمضان والناس تعبانين، تعرفين وين ملتهية يعني. اوي المهم عوفينا من هالسوالف التعبانة. اقول لك اني اريد اشتري ملابس العيد، ما عندي ابد ملابس، ما مشترية، وقلنا من هناك شوي همين رايجين نروح نتونس، احد يشوفنا ما حود. ايش بيش خايبة؟ لا تبقى بس في البيت قاعدات، خلنا نطلع. يا معودة، هي ما طلعة، ما قوليلي وين نروح. وبعدين يعني العيد راح يجي وتعرفين راد تنظيف وكنس ومسح. هسه أنا بي حيل أطلع؟ لا ما أطلع. ملابس العيد عندي ملابس، إذا مثلا نروح نعايد أقاربنا شي. آسفة حبي، ما أقدر. يما شقد مكارات وحيالات. هسه هن يرحن، تلقيهن يرحن ويطلعن، بس ادري بيهن ما يطلعن وياي، ادبسزيات ما يطلعن، يعتبرني اني مشبوهة. قد حقير. اوي ضوجة، شو اسوي؟ خل اروح اسبح وابدل، البس دشداشة حلوة واصعد فوق السطح. هيج ضوجة، شوي اشتم هوا، حتى حديقة ما عندنا نفس الناس. خل اصعد فوق السطح. الفيسبوك صاير لعبان نفس، كله مزعطة، كل واحد عمره 10 سنين 5 سنين عنده فيسبوك، ولا يريد يتعرف وهالسوالف، كل شي ماكو. يما، شقد حلو يخبل هذا، من هو؟ عزة جوارينا واني ما ادري. عندنا هيج واحد حلو من جوارينا وما ادري. عزة عزة، شوف شلون يباوع، يما يباوع علي، يما يما، راح انتهي راح انتهي. عزة، بعد شلون يباوع علي؟ صار لي ساعة عينه ما يخليها بالقاع. يمه، ما فوته ما فوته، خلي اروح اسأله، خلي اروح احكي وياه. مساء الخير، هاي ايش عجب هيجي تباوع علي؟ صارلك ساعة تباوع. لا أختي، شباب عليش، بس البلبل مالتي أنا مربيه أليف عندي، خطية زوجتي هم مربيته، فطار، فصعدت فوق السطح قلت بلكت ألقاه، وهستوني صعدت أدور عليه، ما هو، اختفى البلبل، فضجت عليه. البلبل، عبالي علي. ايش شو انا مو شايفتك، انت شنو هنا جديدين جايين بهذا البيت، ها؟ ما صار أسبوع من جينا هنا، بس زوجتي بيت أهلها هنا قريب، فقالت لي خلي نروح نأجر هنا. اها، نورت المنطقة عيني، فدوى لقلبك. وايش تحتاج انا بخدمتك. انا اسمي بنين وهذا بيتنا، انا بس وحيدة الماما، ما عندي احد، بس اني ام بالبيت. أهلا وسهلا بيك، انت هم حلوة واسمك حلو، عاشت الأسامي. أقول لك الصراحة، يعني أنا ما أعرفك، أنا ما أعرفك من زمان، قلبي ارتاح لك، صدقني. أقول لك يعني خليني أتعرف أكثر، خليني أعطيك رقمي وأنت معطيني رقمك ونحكي أكثر. okay، تمام، متفقين. فدوى لعين حمودي، بقى صعد فوق السطح يدور على البلبل، خطية من قلت له تخبل. اجى من الشغل وتعبان وصعد. الحمد لله، الله عوضنا بهيج رجال يحبني وأحبه، الله يحفظه لي، كل شي ما أريد. ها حبيبي، بشر، لقيته لو لا؟ لقيت البلبل لو لا؟ اللي يقول فص ملح وذاب، دورت عليه ما لقيته، صعدت فوق السطح دورت دورت، ما هو. انت هم لا تضوجين حبيبتي، ان شاء الله اجيب لك غير واحد صغير وانت ربيه وكبريه، يصير ان شاء الله حلو. لا تضوجين حبي، okay؟ لا حبيبي، بعد ما أريد، ما أربي أي بلبل، ما أريد أتعلق بيه وبعدين يصير بيه شي وأضوج. يلا حبيبي، خليني أتغدى، جوعان، هسه أنت أخلص بلا غدا. حتى لو متزوج ما راح أعوفه، ما راح أعوفه. حمودي لازم لازم يتزوجني، وين ألقى أني رجال بعد؟ ما حد ما يتزوج والشباب كلها عاطلة وقاعدة. لازم أسوي له يعني فد شي، لازم لازم يتزوجني، أخليه يحبني، خلي أتصل بيه على مود يعرف إنه أني أحبه. حبيبي، تليفونك ديدق، شو عجب ما تجاوب؟ ليش؟ اها، هذا موظف بالدوام، بعدين. أكيد هاي السألوة يمه فما يقدر يجاوب. أوي، خلي خابر سارة، خلي أحرق قلبه ويقول لها أني أحب واحد على عنادي. ألو، ها وينك يا شو ماكو؟ لا تسألين، لا تبينين، اختفيتي. ماكو غير السعلوة، لا تقولين علي سعلوة. وبعدين أنا علاقتي مو قوية بيك، يعني مجرد بالمدرسة بس، احنا مو كل الصديقات، لا تظلين هيك. يلا يلا، على اساس اني ميتة على صداقتك؟ اصلا اني ما فاضية الك حبيبتي، انا ويا حبيبي. اي عيني، انا تعرفت على واحد يحبني واحبه، يشبه امير بهوا بغداد، يخبل، وان شاء الله عن قريب نتزوج، okay؟ وما عايزة على صداقتك عيني سويرة. اصلا اني بابا مانعني من عندك، وانت ظلي بهاي سوالفك، تعرفي على الولد خلي يضحكون عليك، انت مجرد مضحك، انت ما حد ما يخطبك. يلا بعد لا تدقين علي، يلا دي من زبالة. عزة، سديت بوجهي. هم صايرة هاي، هم صايرة لسانها طويل هاي السعلوة، تلعب النفس، ما حد ما يقلبه. اي، خلي خابر حمودي، هذين شنو لنا بالله. من رخصتك حبيبتي، هسه اجي، ثواني ثواني واجي. هاي ليش هيجي راح يخابر برا؟ قلبي قام يوجعني، احس اكو شي عنده. يا ربي شلون بيه؟ شسوي؟